أهلا بكم كعادته كل يوم أربعاء وخلال لقائه الأسبوعي بالحجاج في قاعة بولوس السادس في الفاتيكان أوضح قداسة البابا فرنسيس في حديثه لجموع الحاضرين من كل أرجاء العالم أن الصورة التي يملكها الإنسان عن محبة الله الأبوية له هي مشروطة بمحبة والديه لذا من الضروري تنقية هذه الصورة وتخطيها مشيرا قداسته إلى الاختلاف الجذري بين محبة الله الآب لنا ومحبتنا البشرية وأكد البابا فرنسيس أن الإيمان الأساسي للاختبار المسيحي هو معرفة أننا أبناء محبوبون من الله وأن ما من شيء في هذه الحياة بإمكانه أن يغير أو يقلل من محبته الأبوية لنا أيها الأبو الأقدس يسر المؤمنون والأشخاص الناطقون باللغة العربية التعبير لكم عن مشاعر الاحترام والتقدير المفعم بامتنانهم البنوي إنهم يؤكدون صلاتهم لقداستكم ولشخصكم ولخدمتكم كخليفة القديس بطرس في نهاية هذه المقابلة سنرتل معا صلاة الأبان باللغة اللاتينية ثم سيمنح قداست البابا البركة الرسولية لكم ولجميع أحبائكم أيضا خاصة للأطفال وللمسنين وللمتزوجين حديثا وللمرضى ولجميع الأشخاص الذين يتألمون سيبارك كذلك المسابح والأغراض الخاصة بالتقويات التي جئتم بها لهذا الغرض ملخص التعليم المسيحي لقداست البابا فرنسيس تابع قداست البابا اليوم تعاليمه حول صلاة الأبان متوقفا عند أبوة الله لنا ومدى فهمنا لها أوضح البابا أن الصورة التي يملكها الإنسان عن محبة الله الأبوية له هي مشروطة بصورة محبة والديه غير الكاملة لذا فمن الضروري تنقية هذه الصورة وتخطيها فحب الله هو حب الآب الذي في السماوات وكلمة الذي في السماوات لا تعبر عن بعد الله عنا وإنما عن الاختلاف الجزري بين محبة الله الآب لنا ومحبتنا البشرية فحب الله هو الحب الكامل وغير المشروط والذي لا تلوسه الرغبة في امتلاك الآخر وفي التلاعب به يقول النبي أشعي أتنسى المرأة رضيعها فلا ترحم ابن بطنها حتى لو نسيت النساء فأنا لا أنساك ها أنا زا على كفي نقشتك لذا أكد البابا أن الاختبار الأساسي للإيمان المسيحي هو معرفة أننا أبناء محبوبون من الله وأن ما من شيء في هذه الحياة بإمكانه أن يغير أو يقلل أو يخمد محبته الأبوية لنا والآن تحيات البابا باللغة الإطالية لأبناء الشرق النتيقين اللغة العربية أحاول كي يوه رضيع الأبوية لبناء السوداء ولدي فقط الأنسى الموتى في الشرق النبي infatti solo l'amore di Dio Padre è in grado di colmare la nostra insaziabile fame di amore Signore vi benedica e vi protegga sempre dal maligno l'amore di Dio Padre